السلام عليكم أيها المتابعين، فيديو جديد من قلب تمارة. تحية كاع الناس اللي كيضربوا تمارة وكيجيبوها بعرق كتافهم. هذا message اللي غنوصلو كاع البوبرية بحالي. زعما واش ما كاينش شي واحد اللي غادي يهضر على هاد الفئة اللي كضرب تمارة من 7 الصباح حتى ل5 د العشية؟ غير زيدونا واحد شوية. شتي حنا الخلصة اللي كنتخلصو كيديرها القلب السكر في هاد 2024. شتي معلم والخدام كيسوى القلب السكر. زعما ماشي حشومة، كلشي تزاد ليهم الا هاد الفئة. وكنتمنى message ديالي يوصل، لان دابا الا بغيتي تشري بيدو د الزيت خصك يومين تخدم عليه باش تجيب بيدو د الزيت. ايوا ضربوا تمارة على قلبكم.